السلام عليكم الزلف الاول، مرحبا بكم معنا toujours في محل اثاث الثقة. اثاث الثقة كما عودتكم toujours جديد. هذه الخطرة جيناكم من ال showroom اللي عاودنا ولينا بالصالون اللي très demandé. toujours يقولوا لنا ورا الصالون هذاك اللي حاجة ما شاء الله، حاجة شابه. راه ولا الصالون اللي كنتوا تحوسوا عليه، الصالون هذا اللي مخدوم style coffret. الغاشي كاع قال لك ما شاء الله، بالبركة على اللي استفادوا من العرض تاعو، اللي فرحوا به بزاف بزاف. الصالون هذا اللي مخدوم القاعدة تاعو D 30، bien fini bien fini. يعني كي نقول لكم الصالون هذا، كي نقول لكم bien fini، اللي يجي عندي الحانوت يشوف بعينه ونتحدى. الصالون هذا اللي فيه deux options، option coffret كما قلت لكم، الكوفرتات دراوات كاع تخبوهم من لهنايا. هذا première كما يقول لك option deuxième، c'est un lit الانسان يقدر يرقد فيه parce que طويل، يقدر يرقد فيه. يجيك الضيف ولا بلا ما تحيري المراة، فرشي له هنا وخليه يرقد، حاجة ما شاء الله. الرقده تاعو D 30. option troisième، c'est un salon اللي كي يجوك الضياف كامل يريحوا، العائلة الكريمة ولا العائلة الصغيرة تاعنا تاع اللي يفرح بها يدي هذا الصالون ما شاء الله. option quatrième هو c'est un lit. هذا الصالون c'est un lit لي الانسان يفرح به كما يقولوا، c'est un lit clic clac. الصالون هذا يلي يولي lit. شوف la finition تاعو خويا، دور لهم كاع، كله كبيرة وكله صغيرة راح تستفادوا بنا. هذا الصالون راهو فيه la garantie، يقطعوا لك الولاد علينا، يقطعوا لك الجيران علينا، اي حاجة راهو ب l'agrément toujours. هذا احنا toujours حنايا نخموا على les clients تاعنا ونجيبوا لهم حاجة في المستوى. الصالون هذا اللي راهو ب 15 مليون و800 toujours، ونساعدوكم ونوصلوا لكم لاي ولاية. من الهاتف toujours تلقاوه اسفل الشاشة، اتصل اخي العزيز. احنا راكم في محلات اثاث ثقة، ما عليا غير نقول لكم في الاخير سلام.